حتى دخلنا la maison de repos. كي دخلنا كانت في la réception مقابلتنا. هذا يقول لي روح شوفها، روح سلم عليها، وانا قلت له ما نقدرش نسلم عليها parce que الطفلة هذيك قالت لي elle a eu un AVC وسما خفت كاش ما يجي choc ولا حاجة. حياته كاع واش هاد les sports، وحنا كبرنا بهذاك le rêve تاع يا ان شاء الله بابا كاش نهار يجي يبقى يما ان شاء الله نروحوا للجزائر. المهم نروحوا.